100% حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة crazy هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. بس هاد ال PC حبس. شبيك مقلق؟ شبيك انت؟ مش مقلق، يخلوك العباد انتيك في هاد البلاد. صباح ربي رحت نخرج extrait de naissance، extrait de naissance يا خواني، بصح يغلط لك، غلطولي نهار، ضيعت نهاري. خير ان شاء الله، واش كاين؟ واش بيك؟ عندي problème صغير، غلطولي في extrait de naissance، انا زايد في 85، قلبوا لي داروني في 58، سما انا كبير على بابا. هذه جاتكم normal نتوما كي هذه ما درتوها؟ نقدرش انا rectifier ها لك. Premièrement ما كاش électricité، deuxièmement لازم دار الشرع، ماشي حنا اللي نديروها لك، هما اللي ما كاش électricité، هاي كاين électricité. سامحني ما تدخلش روحك، l'unité تحرقت، ما كان والو. خويا انت والله راك مليح، هكا واش داروا لي انايا؟ جداتي célibataire خو، تشوف فيها normal داير جداتي célibataire، ماشي مزوجه خو. روح روح معاه لدار الشرع ي rectifier و لكم، ها والله غير تشوف ما كاش. تحسوا علينا غير 11. تريح هنا دوك حبيبي هنا. انا ان شاء الله حتى تبدلوها لي، انا من نروح ni jugement ni والو، هنا مقتصر. يا ربعة ان شاء الله خرج معانا. يا خو الحمد لله، انا غلطوا لي، انا ماشي مزوج وداروني مزوج. انت قال في l'AADL تدفع dossier يعطوك عندك والله. حقوقك. يا خو داروني مزوج مع راجل. خويا انت روح لدار الشرع، العقل بركة jugement ي rectifier و. واعرة واعرة مع راجل يا خو، انا معاك شنو خصك دراهم ولا نوقف مع خويا ماشي كاع problème. يا خو انا مانيش حاب دار شرع، محكمة، jugement. واش زعما؟ يا خو انا واسمني ريان، اللي داروني نتزوج معاه اسمه مسعود. الاخراني خلاص تحت cachet تقول c'est bon، عنده cachet تقول ما نعرف واش عنده جريك، mais cachet لك تويزدي شنف. خو قال زيني مسكين. واش اللي قال لك؟ واش اللي قال لك؟ لا ولا قال لك قال لك بوكينا قال خلاص فيني نجيب لك الدرا ديالك ما تسمع والو. هاي هاي انا الاول، انا يا خو انا خوتي خوتي. لا دوكا كنتو انتو راكو خالصين، بس سيدي يقول légaliser في السطاد راك تقعدوا بينا. سمحوا لنا خوتي والله سمحوا لنا، même صاحبي اللي راح دا معاه ال cachet راح يفطر ولا راح يدوز ولا والله ما على بالي. ماشي انت زيد ضيعني وقتي. واش هذا العياط؟ مارشي دخلونا الصندوق، دخلونا واحد يخشع مع الصلاة. يا خو شنو الصلاة؟ صلي الصبح سالوني، صلي الصبح عقلي واحدين يخشع جاو يعيطوا مارشي هنايا. شنو احترام نظام ديروا مارشي. شكون الاول؟ انايا شو ما تسلموش والله ما نكاشي. هيا قعدوا. تكذب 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 تكذب. والله ما نكذب. والعباد اللي داروهم يخدموا زعما des informaticiens، انت بدك م concentré على الخدمة. عزيز واش خو؟ شنو الماتش تاع البارح ليستر؟ والو لا خلاص. خاسرين ما بينالتي تاع فارديا، وقيلا ندو championnat. يا كنت penalty concentré واش بيك؟ لا غير سيتي عالي باش تبع دلواس كنت penalty. Concentré شوية ما واش هاو صاري هذا بينالتي؟ هاو صاري عندي ماتش ليا راكم تغلطوا بزاف. مسعود مع السيد ريان الاخر 85 58 عجوزه عليك هذه واسمها ليندا تصويرة راجل. انت علاش تقلق في روحك؟ على حبيت تهبلني. سمير ركزوا روحتكم يرحم باباكم. خلونا انا نخدم قيس دراهمي الله يسهل عليهم، حبيت تيح تخدم معنا ريح وانت تشتغل لنا ريح. انا حقي رحت البنكه يا سيدي، قلت له خي عندنا change عام سنفع ولا غدوه ندير لك ال change خو. يا خو انا خدام غدوه كيفاش ندير؟ ماشي problème ديالي خويا العزيز، تربح 250 دوك شوية هكذا نجي مازال الحال شوية. اسلام هيا ومن بعد خو. واش واش سامع؟ صافي حبيبي واش؟ راه جيت البوطه ما لقيتكش يا خو. ايوا انت تلقاني صباح يا خو كلا عشية روطا دايما. سمع هذا اللي يدير ال change يخدم مع شحال الشناف. شكون قلت دادي؟ لي ما حبش ما نعرفوش يا خو، قال لي ولي غدوه، انا غدوه عندي طريق اسلام. ثاني وكان قلت له اسلام الريقله. يشنف بزاف يا خويا. هاي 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 صح. ولي غدوه يا حبسني كاع ال partie كاع. خلاص ولدي صافي. ولي غدوه يرحم الشيخ. دادي الجو انا اسلام راه صوندي. باك قلقوني la pression راك تعرف فيها. ها هاك خو ام صونديس كاع. بارك الله فيك خويا اسلام. خطرة والله غير بعت طوموبيل هكذا بلا ما نشوف même هذيك carte grise ومشاكل هكذا معرفة خاوتي. سلكني واحد الغاشي عباك شفتك طلع لي ال moral يا. لا خويا حتى ما تخسر. اسمع جيتك شري طوموبيل ماشي دقيقة وباش كتبها لي على اسمي هذا ما كان. السيد وراه. السيد او غايب. السيد. السيد وغايب يا. بردك ما نقدرش ولا عفسه ممنوع، القانون ما يسمحلناش. بالي على بالي نستيكيك يا اخو كي العادة راك تعرف. والقهوة يحبسهم دابا، هذه affaire صعيبة ماشي تاع قهوة. ما تكسرش راسك يا اخو، نضربك بعشات يا حوت. تكذب خو، تسمان اليوم تسمان، دير الحناك على ظهري. وخرج العشاء اليوم؟ اليوم. خلاص ال dossier ما نعطيهوليش، نتلاقاو في الحومه. واعر انت واعر. نتعشاو ونطلعوا. خلاص يا اخو ان شاء الله. ما تجيش حتى نجيبها في الدار. يا خوتي وانتم عذروا تاني. انت شفت شهريتهم كيفاش دايرة؟ ما فلات تروح في تريسيتي، ما فلات تروح يوكلوا بها دوك الدريريات. سلم على مولانا. واش بيات؟ انا شو مليح اسلام. لا نحاول 4 ايام. خليهم يتنفسوا. شوف 1,800,000 ولا 2 مليون. هذه كفاية هذه. شريك يا حبس انت ال cachet دايو معاك ليستر les pénaltys قال ماشي sérieux خوك كلشي ريقلو والضبيح كاع يجي على راسي. نحاول يومين. صافي chef service تيجي روطه ما ينحيونيش ولا ينحيلي ليا. chef service. قلت حاجة قسما بالله sachet ناكلو من كاع sachet. vive ليستر. يا صح. انا عباك فاش يحيروني هي صح شهرية كارثة بصح عايشين كاع انتيك يا اخو مانيش فاهم. انا خدمت في الادارة بصح جوج خدمات نعاون بهم روحي وجدان شوية شوية. خروطو ياه تخدم طرابندو. والله ما نكذب. واش هذا عجبك؟ هايل صحة ولا هنا؟ هادو ما ديهمش. لا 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 ما عجبونيش، هذا عجبني. يا اسلام يا اسلام يا اخو activer لي يرحم بابك راني مزروب يا اخو ال dossier signé. يا دادي راني نبيع يا اخو، انا نبيع ونشري déranger فينا على ندير هكذا علاه. بيع راني نبيع يا اخو شوف. هاي هاي شوف السومه الاخرى ما السومه الاخرى. واش رايك حبيبي؟ سينما يا اخو جاك سينما والله جاك سينما. دقيقة برك معليش اي سنيني. دادي روح دقيقة ولي، دقيقة ولي رحم على والديك روح روح. دادي business هذا اسمو business خويا العزيز، علاش تهبل فينا علاش؟ حبيت تهبلني خو، business روح دير طابلة في واد كنيس، ما تجيش هنا البيروات وتبزنس يرحم باباك. يا خويا انا نبيع في الإدارة تسالي. او سي جبتو normal خويا. يا خو عبد كي تكمل دبر راسك. هيا روح روح دادي دقيقة. شوف هذا شوف الناس اللي علينا دوك نشوف. اسمع هذا والله عجبني اريو السيل تاعي. هيا ها الله غير ساعد يخدم منه. رجلي تعجبني واش تخدم خدم من الخدمة يا دادي، خدم من الخدمة. حط dossier. اللي نغوص هذا الغوص دادي. صحة صحة رضاكم. سي تزوجتوها فاد لوغين واحد نتايا لوغيغيس. Non عاود. يا سيدي راك تتلعب انا غير ندور. الضحكة تعجبني يا صحة زنقة كريم. لا وخلاص ديروا ثلاثة طابلة، دير طابلة اخو. واش دخل الشيء تاع باباك هذه؟ عاود عاود عاود. شوف عندي. هيا عاود باش. ما انا كبير على بابا انتو في راسكم انتو. خويا ما نقدرش نفتي هذيك.